ومذ رأت زينب جسمايا الحسين على بوغى خضيبا بدم الناحر واللمم نادى حسينا وحسينا وحسينا نادت انسان عيني حسين أخيا أملي وعقد جمالي المنضودا ودعتك الله يا عيوني خويا يردون عنك ياخذوني زجري وخوللي باروني انا نخيت اخوتي وما جاوبوني يا اهل الحمية ما تجوني من يد الاحد تخلصوني يقول الراوي فوالله لا انسى زينب بنت علي وهي تندب أخاها وتنادي بصوت حزين وقلب كئيب جداه جداه يا رسول الله صلى عليك مليك السماء هذا حسين بالعراء مسلوب العمامة والرداء مقطع الأعضاء وبناتك سبايا وإلى الله المشتكى وإلى محمد المصطفى وإلى علي المرتضى وإلى فاطمة الزهراء وإلى حمزة سيد الشهداء ومحمدا هذا حسين محزوز الراس من القفا مسلوب العمامة والرداء بأبي من أضحى معسكره يوم الاثنين نهبا بأبي من في الساطه مقطع العرى بأبي من لا هو غائب فيرتجى ولا جريح فيداوى بأبي من ردت له الشمس حتى صلى فأبكت والله كل عدو وصديق حبيبي